ملي كيبداو الملائكة كيكتبوا عليه، ملي كيبلغ الانسان كيدخل 15 عام 8 كيبلغ، كيجيو الملائكة كيكتبوا عليه الحسنات السيئات، طن طن طن، صدق كتب له كذا كذا، كتب صلى هذيك كتب، ها معاك. وان عليكم لحافظين كراما كارا، جوج comptables راه معاك، هذا كيكتب الحسنات وهذا السيئات. نعم، مازال هذا اللي عنده السيئات عطاه القوة سبحانه وتعالى، هذا اللي عنده كيكتب الحسنات عطاه القوة يكتب السيئات، درتي الحسنات كتبها تمتم في البلاصة، درتي السيئات يبغيك يقول هذا، هذا كيحكم في هذا، بلاتي دابا يتوب، دابا يندم، دابا يقول هذا، دابا يستغفر، دابا يصلي، دابا بلاتي عليه، راه هو ما صلاش، نكتب عليه لا مازال، بلاتي دابا هو قال النميمة والغيبة، دابا يستغفر، ها هو كان شي واحد في رزقه، دابا يردوا له، بلاتي بقى يدافع عليك، كيدافع عليك، كيدافع، فوقاش كيكتب عليك حتى كيحط راسو في الوساده، كيقول له اكتب عليه دابا، هذا راس الدار وما بغى يعيق، هو عيقتي وانا عياقه، انا عياقه، وانا عياقه، ما بغاش يصلي، ما بغاش يتوب، زايد زايد، حتى لين اخويا، حتى لين، واه ايوا راه صبر عليك، الملائكة راه صبروا عليك، راه الملائكة صبر عليك، راه تيقول هذاك تيقولوا ولا المغنية المصرية، انما للصبر حدود، انما للصبر حدود، انما للصبر حدود يا حبيبي. الصبر عنده حد، وديال الامر رب العالمين راه تيصبر، من اسماء الله الحسنى الصبور، الصبور كيصبر، كيصبر على العبد ديالو، كيصبر 10 ايام و10 سنين هو تيعصى، 20 عام هو تيعصى، 30 عام وهي كتعصى، 30 40 عام هو كيعصى، وهو عاصي الله، 40 عام، 50 عام، 60 عام، حتى لاين وربي يصبر، تيصبر عليك حتى تتوب، ونهار تتوب كيقول لك تينا ديك نداءات حبيب واش شيء، واحد الاناث رقيق كيقول قل يا عبادي الذين اسرفوا، ما خاش يذنبوا، انظر هذا الاناث الرقيق العاصي اللي ما صلى لا على 20 عام لا على 10 سنين، يديه كتقول لها ما دايس بالرب الدين من الله بصوت الوالدين غرقها الدواسه. واحد النهار سمع موعظة بحال هكا ولا شي ايه ولا هذه، هما قلت النصارى غير شافوا الصلاة تعثروا، تحرق هذيك الدنيا كلها، شات بحال عاد خلقات امه، عاد ولدات امه، عاد تخلق بحال هذا الولد اللي تزاد على الفطرة.